السلام عليكم خواتاتي المغربيات، خوتي المغاربة. نتمنى لكم بداية شهر شعبان الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والعافية وطول العمر يا رب. والله اللهم بلغنا رمضان ونحن في صحة وعافية. خوتي، هذا الفيديو درتو على ود واحد الرسالة لواحد، حاشاكم، واحد ال pédophile. هذه رسالة لك يوسف الزروالي اللي كتهضر في الوليات، اللي كتقذف المحصنات. معك فاطمة الزهراء العلوي، OK. وقبل ما تبقى تجبد سميتي على فمك، شلل فمك بالسمن والعسل. احترمتيني على ود خالتي، ما تحترمني على ود حتى شي واحد. ما تحترمني على حتى شي واحد، حيت خالتي عارفه عندها السبوعه، تا ماما ولدت اللبوءه. سمعتي؟ بما انك جبدتيني جبدتي الطوفان اللي راك تهضر فيا وتقول كتمشي ب100 درهم وكتمشي. وجد راسك، سمعتي؟ وجد راسك. جبت لي هادوك اللي كنت كنمشي معاهم ب100 درهم. ولا عارفه. زعما تنحترمك عمرني. تحترمني؟ تنحترموك. انا كذاب؟ شنو سرقت لك؟ شنو سرقت لك؟ زعما راكي درتي الدرة ومشيتي لمكة وتتسمي واحد الانسان. Oui، مشيت لمكه، بلاصة ما تحلمش توصل ليها، بلاصة ماشي ديال الناس بحالك، لانك تقدر تكون جاي لها تعمى من عينيك قبل ما تشوف المقام ديال الرسول عليه الصلاة والسلام، حيت هاد البلاصة ماشي بحال ديالك. انا ما كذبتيش عليا، انا تعريتي عليا. انا بغيتي تتاجر فيا وما جيتكش في الخط. انا بغيتي طردني بحال شي ناس راك كتعرفهم مزيان، كيمشيو براتش ديال بني محمد كاملين على ود الشوانات. خموم، بلا ما نهضر لك في تريكتك. ما داروا لي حتى شي حاجة هادوك وما جبدونيش. انا اللي كنقول لك يوسف الزروالي اللي هجتي، ركبك السعر، ركبك السعر وبقيتي انا كندير الخير. اين خير تدير؟ اين خير كدير؟ شاط الخير على زعير ولا يفرقوا بالطبله والبندير. وما هضرهم قالوها، قال لك العروبي لا تبلد كملها من عندك. راك عارف، بلا ما نزيد نهضر. اللي عند بالك انا راني عرفت مراتك، انا راه ما عرفتهاش وما عقلتش عليها، وما يحصليش الشرف نعقل بحال داك الماركة ولا نزق في الحومه داها. راك تما message راك وصلك، راك ولد بني محمد. سمعتيني يا زرويل؟ انا مراتك ما عقلتش عليها وما جاوبتكش هاد الايامات اللي فايته، ما درتش عليك فيديو لان صافي يومين باش ذكرتيني في ال live، ما مساليالكش. الا كنتي انت مسالي انت وديك الشيعية اللي معاك، الناس راه عندهم شغالهم. كذلك لا يغير الله ما بقوم حتى يغير ما بانفسهم. بما انك تدعي رؤية الرسول عليه الصلاة والسلام، ما عارفش بان قذف المحصنات شنو العقاب ديالها؟ ما تجمعش مراتك من داك الهضور و les mots vulgaires ودون المستوى. شنو بنتي على حقيقتك؟ même ملي شفتك درتي الفيديو وبديتي تخص الهضرة وجهلتي جهلتي. السبب ماشي هو بانهم هددوا لك امك ولا هددوا لك، راك عارف غير ب un coup de téléphone، الو خويا فلان وفرتلان، راه غادي يمشيو. كلاب القرنه كيكونوا معارفين بعضياتهم. اللي هيجك وخلاك بانك غادي تسعر بان الناس عرفوا شكون هي مراتك، انا ما عرفتهاش، ما عقلتش عليها، OK. اللي كتقول ولد خويا الصغير كيقول لي خالي واش بصح تعريتي؟ يوسف، حنا الا ما تنحلفوش في les pochettes ديال القران، حنا كنحلفوا في المصحف الكريم، كنقراوه وكنقراوه لوليداتنا. الله يجعل وليداتنا ووليدات المسلمين من الذرية الصالحة يا رب. هذا مصحف الله وما غاديش نحلف عليه باطل. وكل كلمة في هذا المصحف، كل ايه قال الله سبحانه وتعالى ونزل بها عليها العباد ديالو، تشهد عليها الى يوم الدين. راه أقسم لكم بالله ثم أقسم بالله ثم أقسم بالله العلي العظيم 3 مرات. يوسف الزروالي تعرى عليا في la cam، يوسف الزروالي وراني حجرو في la cam. يوسف الزروالي الكلام اللي قلت فيه راه كله صحيح، ولا انا كذابه اولا شي حاجه. بغيت ربي الهلا يوصلني لهذا الشهر المبارك. سمعتينا يوسف الزروالي منين تقول فاطمة الزهراء العلوي كدير، وفاطمة الزهراء العلوي كانت كتمشي وكانت كدير. دابا غادي تجبد لي شكون مع من كنت كنمشي، وغادي تجبد لي داكشي كامل اللي كنتي كتقول. عندك تعاود تصيفط لي امك، ما غنعقلش عليك، ما غنعقل دابا لا على امك لا على باك لا على اختك. قال لك السن بالسن والبادي اظلم. غادي كتقول سميتو العبد الصمد ولا مشات السمية ديالو، السيد اللي طالب المساعدة منك، ولد عين شبيك ولا ولد البرج، ما بقيتش عاقلة البلاصة. كتقول له قول غنعطيك فلوس 2 مليون ودير بها، دير فيديو بان فاطمة الزهراء العلوي ما بغاتش تساعدك. اش غادي نقول لك يا يوسف؟ خليت لك الله. هذاك السيد راه خدام، هذاك السيد ما دبرنالوش على فلوس وعطيناهم له ياكلهم ويمشي يقصر بهم ولا يتزوج. هذاك السيد الله يسهل عليه ويخلي له وليداتو. هذاك السيد دبرنا له على خدمة اللي ياكل بها من عرق كتافو، ما ياكلش الفقراء فلوس اليتامى، وما ياكلش الناس ولو يضحك على عقول المحسنين. شي المغاربة عاقوا بك، والتمثيليه ديالك راه حنا حفظناها، راه حنا مغاربة راه ماشي مكلخين. واش كتضحك على حنا ليبيين بناك القذافي؟ دوي القذافي ديال المغرب. واش بنا لك حنا عندنا القرون ولا المغاربة مكلخين؟ بركة ولادنا متدمرين بالحشيش شنو غتزيدهم البروتين؟ والله خاصك تحط بعدا واحد التصويره قدام عينيك، التصويره ديال منعم الله يرحمه، بان شوف باش مات، شوف باش مات، وديروا قدوة. هذاك يكون عبره ليك. كنتي كتقول التوام ديالك، ما كنتيش كتفرق انت وياه. بما انك هكا اتق الله في ولادنا، اتق الله في وليداتنا. بركة بقالك غير البروتين صافي. سلاو بزوله تقطعات. ها عييتينا بالحاجة والحاج والعجاج، خبر فراسك. المهم السي زريويل، وحاشا ديك الكلمة ديال السي، خلي عليك المغرب في اتساع، خلي عليك ملكنا في اتساع الله ينصرو، خلي عليك هادشي كامل. واش باغي تقاد راسك مع سيدنا؟ طز فيك، بزاف عليك باش توصل ليه، بزاف عليك باش توصل ليه. لي ما نعرف شنو ملك الفقراء، شكون سيادتكم؟ من اين لك هذا؟ ها نسيتي انا شحال خلصت عليك من قهوة؟ اللي دابا جيت تقول انا ما بقاش ندير الخير. شكون هو انت فوق ملك الله؟ شنو بنيتي الجوامع، بنيتي الديور؟ شي ناس كنعرف ناس اللي سيده في كازا، الا قلت الحاجة في كازا غادي نقولها وانا عارفاها، ماشي اسم مستعار. سمعتني؟ ماشي اسم مستعار. الحاج بنات الديور شرات النص في الضحى وعطات الناس منهم، ومنهم ناس في حومتك وبلا ما نسميهم، وناس ساكنين وواكلين وشاربين ولادهم تيقراو في les écoles privées وهذاك الشيء كامل، وما عمرها طلعت لنا في شي فيديو وقالت انا درت الخير ولا انا كنعطي ولا انا بركة عليا. لا، عندنا محسنين في المغرب وعندنا ناس كيديروا الخير، وما عمر شي حد مات عندنا بالجوع والحمد لله. ايضا مشينا دقينا عليها كيقولك تفضلوا مرحبا بك، واخا يحطوا لك غير الزيتون وكاس ديال براد ديال اتاي والخبز، واللهم لك الحمد عليها. اللي تجي نتايا دابا تشوه بينا المغرب بلاد الفقراء، وقول ديك العجوز الشمطاء ديالك، قول لها مباركة ما تبقاي تسعاي بالمغاربه. اللي تقيل تحط فينا، تحط les commentaires، تحط المغاربة ما عندهمش باش يديروا محامي باش يدعيو المغرب. بزاف عليك. الا كنتي نتيا عندك شي دين اخر الشيعية، فحنايا راه حنا مسلمين. ومتبعين السنة الحمد لله، وشعارنا الله الوطن الملك، حب من حب وكره من كره. سمعتيني؟ سيري حشمي على عراضك، سيري حشمي على راسك. ولكن شنو؟ طاح الحك، طاح الحك وجبر غطاه ونزق في الحومه، خبر في راسك. خوتي ساعتكم سعيدة، وانت الزروالي الا سميتك راجل، اوكي راجل، ووالدك مرا حره، مرا حره، بلا ما نسمي لك، نسميها لكم، نسمي لك شي حوايج اللي انا غادي نخلعك بهم. هبط المكناس، قالك ديرها في الرجال وترجاها، ولا درتيها في النساء لا تنساها. معاك فاطمة الزهراء العلاوي وغتقطر لك الحامض في عينيك. سمعتني ولا سمعتيني؟ اصلا مبقيناش كنعرفوك مؤنث ولا مذكر. خليتك زيت اركان فمك البسطام ياك. وشكرا. خليك البوكوس، خليك التبوكيس، خليتك ايامك يا الاربعة. طلعات البقوله وغطات. المهم حاشاكم، نسيتي ايامات مهدي و ايامات كتديلو البنات ياك، كنتي تقيل البنات ديال موفين كاملين، تجيو تقصروا ب1000 درهم. انا ما طحتلكش في الخط، كناكلها بعرق كتافيها حنيني. سمعتني؟ فلوس الباردين خليتهم لك، حنا كنضربوا فيهم تماره باش كنحسوا بيهم. عمول المهم مول الاماراتي ولوطيل ديال الصخيرات معاودها لي بفمك. ها attention attention، طلع شي فيديو تقول كذوب. اوكي راه حاطه حدايا مصحف الله، ها وغدا عند الله غنتحاسب، حيت هذا راه ماشي لعب. الا كنتي كتحلف انت بالبوشيطه، حنا راه ما كنحلفوش بالبوشيطه، راه كنهز القسم وكنحلف به وكنقراو وكنقراو لوليداتنا. سمعتني؟ اللي حطو تحلف الاماراتي ديال الصخيرات ندخلك وقال لك هكا ال peignoir دخل دوش وكذبني. طلع وقول كذوب، انا كنتسناك طلع وقول كذوب. هاي وهي اللي شاف الرسول عليه الصلاة والسلام في المنام. امك يمك. المهم خوتي خليت لكم الراحة، وانت زريويل خليت لك الله والظالم والكذاب لهلا يوصلوا لهذا الشهر العظيم اللي احنا جاي، لهلا يوصلوا لرمضان سالم غانم. سمعتينا حنيني؟ ومهم تسنى الجديد، غتشوفني يوميا دابا معاك. سمعتي؟ غتشوفني يوميا معاك نهار تهضر على فاطمة الزهراء العلوي ولا surprise هي اللي جاية. I promise. تسنى بلا ما كيتنكلبو دنجال. سمعتي؟ وجد لي la liste، بيع لهم، صيفط لهم حتى هما باش يشهدوا معاك. صافي يلا تلاح.